طيب بسم الله الرحمن الرحيم. اولا انا سعيد مع حضرتك اللي انا اكون مع حضرتك في البرنامج، خصوصا ان احنا بنناقش مواضيع تمس الوضع الراهن. اشكرك. خصوصا ان احنا محتاجين للاكثار من الانتاجيه، فاحنا بنتكلم على شيء يقلل الانتاجيه. موضوع النظره الى الاجازه بيختلف من شعب الى اخر. يعني لسه كنت بقرا مقاله كده عن الشعب الياباني، بيرى ان يوم اجازه يعني نقصان في الانتاج، يعني عدم تقدم اليابان لفتره ما من الزمن. فدي نظره. اما النظره بالنسبه لنا كشعب في مصر، يعني انا شايف احنا لحد دلوقتي في الفتره اللي فاتت بقينا عندنا مفاهيم كتير قوي مغلوطه. يعني تلاقي اللي عنده الفكر الصحيح ان الاجازه اللي في غير موضعها فعلا هتؤثر في شيء قيم في عملي او في مجتمعي. وفي بقى على الناحيه الثانيه خالص، يعني في العكس تماما، لا ده انا مصدق اللي انا ازوغ واروح امضي الصبح، وبعد كده اروح اعمل حاجه في نص الشغل، وبعد كده ارجع تاني امضي اخر النهار، فتبقى حتى اجازه يعني مقنعه، يعني او مقننه زي ما بيقولوا. فبقى احنا عندنا للاسف دلوقتي في مصر عندنا الاكستريمز، يعني الناحيه اليمين خالص والناحيه الشمال خالص. احنا نفسنا نعمم الفكر السليم اللي يؤدي الى الانتاج ويؤدي الى نهضه المجتمع. في بس نقطه كمان مهمه جدا عايز اتكلم فيها. الكلام ده مش هيستقيم الا بتطبيق علوم الاداره على ارض الواقع. يعني مش بس اللي احنا بنقول يا جماعه والله في طبعا الناحيه الروحانيه دي اساسيه، ولكن حتى علوم الاداره تكلمت عن الناحيه الروحانيه. طب انا هوصل مع حضرتك برضو للحل، او يعني توصيف الطريق السليم للخروج من الحاله الراهنه. لكن حد ممكن يقول لك طيب ما انا ممكن بزوغ او بمضي وبستاذن من الشغل لو ما فيش حاجه اعملها. يعني انا حتى لو قعدت في الشغل ما فيش حاجه اعملها، فيما يساوي فكره ترهل الجهاز الاداري للدوله. الحاجه الواحده اللي يعملها مثلا موظف او موظفين في حوالي 8 أو 9 بيشتغلوا فيها. انا عندي راي في الموضوع ده. راي تجاه الموظف ورأي تجاه القائمين أو المسؤولين. خلينا ناخد رأي اللي هو اتجاه الموظف. احنا عندنا مشكلة رئيسية كبيرة جدا، اللي أنا أول ما حد ينقضني في شيء ماشي بشنطة كبيرة كده مليانة حاجة اسمها شماعات. أول ما حد يقول لي أصل أنت بتزوغ، فاروح فاتح الشنطة ومطلع أول شماعة، أصل ما حدش بيديني شغل، أصل ما دربونيش، اصل انا ما خدتش التعليم المظبوط، اصلي وندور على الشماعات. ولكن انا لو عايز انجز شيء هانجز شيء. لو عايز في الوقت الفراغ اللي انا قاعد فيه في مؤسستي، اللي انا اقرا في الملفات، اقرا في تاسكات مش منوطه ليا ولكن عشان اتعلمها، اطور نفسي، اقدم طلب اللي انا عايز اخد منحه ولا اخد تدريب في شيء معين، يعني هلاقي صرفه. المشكله الرئيسيه في ايه؟ اما بواجه حاجه اسهل طريقه جدا اللي انا احس ان انا ناجح جدا عن كل البشر، وانا يعني احسن واحد والناس كلها فشله، بقعد على كرسي واقول والله ده هم عملوا كذا عشان واسطه، ده هم عملوا، وانا اللي ما عنديش مشكله. فده الشق تجاه الموظف اللي هو بيقول اصل انا بزوغ عشان كذا، انه ابدا ما بيعترفش بمسؤوليته خالص في المساله دي خالص. انا شايف ان الاخر هو اللي عنده مشكله، وانا الحقيقه الدنيا عندي لطيفه جدا يعني. الناحيه الثانيه القائمين على العمل، الحقيقه احنا عندنا مشكله يعني عميقه جدا وصعبه جدا، واتمنى ان هي تتحل، وهي ربط الدخل والحوافز بالانتاج. ده مش حاصل دلوقتي. ده رايي الشخصي اللي ده مش حاصل. وحتى في موضوع الترقيات، يعني لو بنتكلم على القطاع الحكومي مش هنتكلم على القطاع الخاص، لان القطاع الخاص كده او كده هو ما بيسمحش بعدم الترقيه عن طريق الاقدميه فقط، ولكن كواليفيكيشنز او مهارات والقدرات. فهي الفكره، انا ما عنديش مشكله خالص ان الخبره يبقى لها ويت او يبقى لها وزن. ولكن دلوقتي كل العالم وكل الفكر بيجي مثلا في شيء زي الترقيه، يجي يعمل مسابقه، والله كلنا بنقدم فيها وبنجتهد. ده بيخلي الموظف حتى اللي ما عندوش وقت بيجتهد بره اللي هو حتى يقرا في مجاله. يعني احنا محتاجين نتعمق في مجالاتنا حتى لو شيء بسيط بنعمل ده. يعني ارجع للفقره الرائعه اللي حضرتك كنت مستضيف فيها استاذ بسام الشماع، هو بيتكلم ان اجدادنا كانوا بيجتهدوا في كل شيء. يعني كنت في الاستراحه بنتكلم مع بعض ان حتى يعني كان في ناس بتكتب في علم الطبيخ في الاوقات اللي ما كانش في حاجه اسمها علم الطبيخ وعلم السياحه. يعني ما حدش يقول اصل انا والله اصل انا بشتغل في السياحه فهقرا في ايه، هو انا معيد في الجامعه؟ لا حضرتك، هو كل صنعه
ليها العلم بتاعها، ليها الفن بتاعها. المشكله اللي احنا يعني طيب. زي ما بيقولوا ايه، عندنا في مصطلح عفوا بقى اسمه ابو العريف. يعني ابو العريف ده اللي هو بيعمل اي حاجه من غير اصل علمي. فهلوي. الفهلوي. يعني انت يعني على سبيل المثال احنا عندنا دلوقتي عيب قوي اللي انا اخش ثانوي صناعي، مع ان الشخصيه اللي خريجه معهد صناعي او شيء صناعي في اي دوله اوروبيه بتحترم. بل بالعكس، ده لو حضرتك تتتبع دخلها هتلاقيه اعلى من ناس تانية كتير. لان احنا مقللين من القيمه دي. طب يعني علشان نوصل لفكره العلاج او الحل لازم نحط ايدينا على الاسباب. ايه سبب من وجهه نظر حضرتك اللي خلانا نوصل للمرحله دي؟ السبب الرئيسي ان في حاجتين. برضو الشق على المسؤولين، والشق التاني علينا احنا كافراد. الشق اللي علينا كافراد كيرلس. يعني ايه كيرلس؟ مهملين. عدم الاهتمام. يعني والله زي ما تيجي، يعني ما انا بعمل شغلانه بروح اقضي الساعتين 3 ولا مش عارف ايه وخلاص. طب الناس واقفه طابور، طب ما اشرب الشاي. طب يعني رايح ما فيش غرض ما جوايا. الشق بقى على المسؤولين اللي احنا دايما بنجتهد قوي ان احنا نقعد مع بعض في اجتماعات ونتبع علوم الاداره الحديثه، في اللي احنا لازم يبقى المؤسسه مكتوب رساله ورؤيه، ولكن مكتوبه حتى تعلق على الحائط، مش تزرع جوه الافراد. وفي فرق كبير جدا ما بين الاثنين. طب للنقطه اللي حضرتك اشرت اليها في الاخر ديت، هل ممكن الدوله بشكل كامل او شكل جامع لو حددت مثلا هدف قومي للناس ان هم بيصحوا الصبح بيروحوا الشغل عارفين هم رايحين يعملوا ايه، عشان مصر تبقى في المرحله الفلانيه واحنا مشينا خطوه لسه خطوتين، الدوله ككيان عام لو هي حطت هدف قومي او هدف للناس قدام عينيهم يسعوا اليه، كانت الصوره اختلفت؟ او بمعنى اخر، السؤال بشكل اخر، هل الدوله فشلت في انها تحط للناس هدف يسعوا لتحقيقه يوميا؟ يبقى كل واحد نازل شغله الصبح او رايح وظيفته او رايح ايا كان هو يشتغل ايه، عنده شعور او احساس ما ان هو بيساهم في بناء هذا الهدف القومي او الحلم اللي بيجمعنا كلنا؟ انا رايي ان الدوله ما فشلتش في وضع الاهداف ولا وضع الاستراتيجيات، ولكن في التسويق ليها. بمعنى طب يعني طب معلش، طب انا اسف، يعني اديني بقى الهدف القومي او الحلم اللي كان ممكن احنا بنسعى لتحقيقه على مدار 20 او 30 سنه اللي فاتوا، كان ايه؟ لا يعني خلينا لو بنتكلم عن شيء قومي لينا كلنا مجمع خلال الفتره اللي فاتت، الحقيقه انا ما شفتش. ما ده اللي انا بقول لحضرتك. انا بتكلم كمؤسسات. لا، كل مؤسسه ليها استراتيجيه وبلد ليها استراتيجيه معينه، ولكن كهدف قومي الفتره اللي فاتت لا. دي ده سؤال حضرتك. ده سؤال حضرتك. رايي الشخصي ما كانش فيه فعلا هدف قومي اللي احنا نتحرك اليه. بل بالعكس، احنا يعني واحد من الناس يعني احنا كوكتيل. يعني في بلاد دلوقتي بتقول لك انا بلد صناعي، انا بلد زراعي. بيبقى عندها مجالات الاخرى، ولكن هي قويه جدا في الحته دي. انت تيجي تبص كده، احنا الفتره اللي فاتت ولا عارفين احنا بلد زراعي ولا صناعي ولا تجاري ولا ايه بالظبط. يعني ايه الحاجه اللي احنا ماشيين فيها؟ زمان في برضو علوم الاداره كانت الدول الكبيره كانت بتتعدد في التخصصات. دلوقتي لا، يقول لك لا انا ابقى متخصص مثلا في الصناعه الثقيله. ده اللي انا يعني بحاول اوصل مع حضرتك ليه. ممكن يكون هو وصلنا لحاله اللامبالاه اللي حضرتك اتكلمت فيها دي، انه ما فيش حاجه جامعه للناس، او اللي بينزل يشتغل او اللي بيشتغل هو مش عارف هو بيضيف ايه او بيعمل ايه، فاصبح حاله لامبالاه عند الجميع. يعني انا هقف عند كلمه حضرتك اللي قلتها الجميله دي. حضرتك بتقول مش عارف، دي علامه استفهام. ليه؟ عشان كده كنت بقول لحضرتك تسوق ليها ازاي. يعني دلوقتي في التسويق بيبقى في حاجه زي ما انا بعمل ماركتنج لمنتج للمستهلك، بيبقى طلع علم في علوم التسويق حاجه اسمها انترنال ماركتنج، تسويق داخلي. يعني جوه المؤسسه الموظفين نفسهم لازم يعرفوا كل حاجه عن هذا المنتج والكامبين اللي انت عاملها التسويقيه دي فاحنا برضو احنا اجتمعنا مثلا القيادات العليا بتاعه الدوله، واجتمعت وحطت اهداف ساميه وبقى في هدف قومي لكن فكره اللي انا اسوق له دي مهمه جدا جدا جدا. يعني اللي انا يعني بسمعه على الراديو، بشوف في التلفزيون، بشوف اعلانات في الشارع، بيطلع المسؤولين بيتعمل عليه برامج، بيبقى في تغطيه يوميه للاحداث يوم بيوم. انت على هنا انا اسف بقطع حضرتك، بس بحاول اوصل معاك للصوره. يعني انت هنا حضرتك تقصد فكره يعني استنفار الهمم او استنهاض الهمم انها تبدا تشتغل، فكره التسويق اللي حضرتك بتتكلم عنها. بص حضرتك، اقول لك كلمه موجزه خالص. نحن نتاج افكارنا.
شوف احنا الافكار دي بتزرع فينا بافكار ايه بالظبط، تمام، وهتلاقي نتاج منها. يعني انا لو بنظر لنفسي اللي انا ما بضيفش حاجه ورايح كده وخلاص بقضي وقت، ده اللي هيحصل. لكن لو انا بنظر لنفسي اللي كل ساعه وانا قاعد على مكتبي او قاعد على مكانتي او بضيف شيء، ده اللي هيحصل برضه. يعني مش هيحصل حاجه اقصى من اللي انا بفكر فيها. فلو انت قدرت تسوق وتزرع افكار ايجابيه تنتقل بمصر من نقطه الى نقطه افضل، هتلاقي الناس عندها الدافع ده. ما قدرتش تسوق لده، خلاص احنا شفنا بلاد كتير على مدار الفتره اللي فاتت كان يعني السياحه عندها يعني لا تقرب لزيرو يعني. وفجاه لقيناها رائده، بل بالعكس ده احنا اللي بقينا نروح لها. يعني احنا ما عندهاش واحنا عندنا السياحه ما عندهاش اي الداخليه مقامات سياحه بالظبط، واحنا عندنا مقومات سياحه اكبر منها بكتير، وبقينا احنا اللي نروح. يعني المصريين بيروحوا، بل بالعكس ده حضرتك تلاقي ان المصريين اللي بيروحوا تيجي تسالهم عن سياحه بلدهم ما يعرفوهاش. يعني ليه؟ لانهم نجحوا في التسويق. حضرتك في ملحوظه كده تلاحظها في التلفزيون الفتره اللي فاتت، فجاه دخلنا في دايلامه المسلسلات التركي، وخرجنا في دايلامه دلوقتي المسلسلات الهندي. هنوصل للافغاني يا عم قريب. الفكره البرامج انا مش معترض كمان، في معظم برامج بتتصور بره، لا في اوروبا لا في امريكا، لا لا لا، ده جميل اللي احنا نتعلم ثقافه، ولكن في الاخر خالص انا كمشاهد او معظم المشاهدين انا بتبهر بالبلد دي، فبقى اكتر اللي انا بفكر ان انا اروح لها. طب انا عايز اعمل ده بقى البلدي، يعني ما اعمل تسويق للمشروع القومي ان اللي الدوله تتبناه، اعمل تسويق للاماكن السياحيه الرائعه اللي احنا برضو سمعناها مع استاذ باسم شماع المسله، واتعلم ازاي المصري كان بيعمل ايه في العمل. الكلام ده انا اول مره اسمع الموضوع، انا وانا قاعد بره اول مره اسمعه منه، اول مره اعرف فكره المسله دي حقا يعني. ليه؟ محتاجه تسويق، محتاجه اعرف عشان فعلا يبقى عندي ده. محتاج لو الدوله حاطه رساله الفتره الجايه، مصر مثلا 2020، مصر كذا مصر كذا، محتاج اسمعها كتير، اشوفها كتير، اشوف ناس بتتكلم عليها كتير، اشوف لوجو. بس الاهم زي ما حضرتك قلت فكره تسويق الحلم ده بالظبط. ده تسويق الحلم بقى مين اللي هيقوم بيه؟ هل برضو صناع القرار او الساسه، ولا المجتمع نفسه لابد ان هو يعني يستنفر همم نفسه بنفسه؟ يعني انت شايف المخرج ازاي؟ بص اقول لحضرتك على حاجه، يعني خلينا نتكلم بصراحه وما بقاش يعني كلام كده عام ومزوق عشان نوصل يعني يعني على سبيل المثال، وانا بعمل رساله الدكتوراه كان في مشكله ما بيني وما بين المراجع، هو مش مصري، من اوروبا، هولندي، ان فكره ان القائد وفكره المؤسسه وهو شايف اللي فيه عوامل اخرى بتؤدي الى نجاح المؤسسه. والدايلاما اللي ما بيني وما بينه، لا انا شايف ان احنا عندنا هنا في مصر احنا سنترلايزد جدا، وعندنا موضوع الباور فاكتور او الاوثورايزيشن، السلطه، ده مهم جدا. خلينا نتكلم على ارض الواقع. فانا برضو الفاكتور الرئيسي اللي في مصر او العامل الرئيسي اللي في مصر القائد. انطلاقا من طبيعه المركزيه اللي حضرتك بتتكلم عنها، ان القرار لحد اللحظه اللي احنا بنتكلم فيها دي مركزي صرف لحد دلوقتي، وكل ما تعنيه الكلمه معاني. يعني حتى في نظريه نزلت المسائل كلها بتختزل في النهايه في فرد، مش موضوع بتختزل في فرد، ولكن شفت حضرتك بتقول ايه، احنا عايزين نستنهض الهمم. الذي يستنهض القاده، وخصوصا في بلاد بيسموها ديفلوبمنت كانتريز. على هامش ده انا هقول لحضرتك انه في معظم المشاكل اللي بتطرح، حتى انت لو تابعتها في وسائل العمل المختلفه، هتجد لسان حل المواطن البسيط يقول لك الجمله دي: الرئيس عبد الفتاح السيسي يا ريته ينتبه لنهضه التعليم. الرئيس عبد الفتاح السيسي يا ريته يشوف مساله التامين الصحي. الرئيس عبد الفتاح السيسي يعني هو برضو فكره صانع القرار الاول في الدوله او المسؤول الاول في الدوله. فكر المواطن متجه ليه انه مش هيحصل خلخله في اي موضوع الا لما رئيس الدوله او رئيس الجمهوريه يبدا يهتم بالملف ده. خد عندك كل المشاكل، تعليم، صرف صحي، مياه شرب، المواطن عنده قناعه ان مش هيحصل تحريك فيها الا اذا رئيس الدوله يعني ركز فيها او خد قرار فيها. دي حقيقة. يعني في حاجه علم الاداره بيتكلم عليها بقاله سنين طائله، ويعني في مصر لسه يعني الموضوع حاجه اسمها التنميه المستدامه او البيزنس سستينابيلتي او سستينابيلتي ديفلوبمنت. تمام. التنميه المستدامه دي فكرها ايه؟ فكرها حينما تاتي لاخذ القرار او المؤسسه لازم تراعي الناحيه المجتمعيه والناحيه البيئيه اللي هي الموارد التي ستنضب وعدم تلوثها،
لان في اجيال تانية هتستخدم الكلام ده. وبدات الافكار دي بتطبق جوه المؤسسات الحكوميه والمؤسسات الخاصه، بل بالعكس بقت تسوق كمان. حتى عارف حضرتك بيسموه الجرين برودكتس، اللي هي المنتجات الخضراء اللي هي صديقه للبيئه والكلام ده. في بقى ملحوظه عجيبه جدا، احنا ما اتكلمناش عن الكلام ده قوي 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 غير بعد ما رئيس الجمهوريه كان حاضر في مؤتمر المناخ. فاخش وانا بخش على النت كده بقرا مقال، فلقيت احد المحافظين في محافظه ما راح تاني يوم اكبر المعلنين اللي بيحطوا يافط اعلانيه بتنور او بتطلع حاجه اللي هي ما تبقاش بالكهرباء، هتبقى بالطاقه الشمسيه وانت اللي هتدفعها. ده شيء طيب، ما قلناش حاجه. ولكن هو يعني انا برضو قائد في مكاني، يعني برضو يعني انا اللي انا اقصده من القياده والمركزيه اللي هي ليها دور، مش ما اقصدش اللي انا يعني اخليها في كورنر رئيس الجمهوريه. دي نقطه مهمه جدا جدا. امال احنا عندنا حاجه اسمها مركز اعداد القاده، ده ليه؟ ده بيروح فيه الكوادر الحكوميه تاخد تدريبات للقياده، ده علم. طب بما انك انت بتتكلم بشكل واقعي، انت شايف انه الكوادر الموجوده ديت سواء في الوزارات المختلفه او على المستويات المختلفه لصنع القرار داخل الدوله على المستوى المطلوب؟ مش على المستوى المطلوب، عشان هرجع لنفس النقطه اللي انا كنت بقولها لحضرتك في الاول خالص، اللي احنا بنترقى ومرتباتنا بتزيد والكلام ده مش على مهارات، ولكن على عوامل اخرى. ده مهم جدا جدا جدا، اللي احنا لازم يبقى فيه بص يا فندم، في فرق ما بين المساواه والعدل. يعني حتى في القرآن الكريم كلمه المساواه كان دايما بتيجي بالنفي. يعني خلي ده واجب كده، الناس النهارده وبتقرا رمضان جاي طبعا على ابوه، احنا في ايام كريمه واحنا بنقرا القران هتلاقي ايه؟ دايما نفي للمساواه، بمعنى ايه؟ قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا. ولكن العدل فيه امر، ان الله يامر بالعدل. العدل عباره عن ايه؟ ان انت الذي يعطي اجاده بتكافئه، واللي مقصر بتحاسبه. فاذا الذي يعطي اجاده بياخد اجر اعلى وبيترقى، ولكن اللي بيقصر بيجازى. ده معيار مهم جدا. فالفكره لو مشينا بالوضع ده هبقى رايح التدريب اللي في مركز اعداد القاده او اللي الدوله بتتكلفه قد كده، او احيانا بيبقى بره في كوادر بتسافر بره عشان تاخد تدريبات دي. مش رايح عشان اخد الشهاده عشان اخد الكادر او الترقيه، لا انا رايح، انا مش هاخد الكادر ولا الترقيه غير اما هرجع من التدريب ده همتحن، وهيبقى زي ناس تانية ونخش مسابقه، فمين اللي هيوصل لده؟ فتعلم فعلا، ما بقاش بس شهاده. هو واضح برضو الموضوع بحاجه لجلسه تانية ان شاء الله تجمعنا بحضرتك. و يعني اتمنى انه كل اللي حضرتك اتكلمت عنه يا استاذ عمرو، يعني او الطموح اللي حضرتك انت بتتمناه انه يبقى واقع ملموس نشوفه في مجتمعنا يا رب جميعا. وتحدث هذه النهضه. اشكرك جزيلا استاذ عمرو سكر، محاضر في اداره الاعمال.